السلام عليكم اعزائي التلاميذ. هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نديروا واحد التمرين اللي فيه ريزوليسيون غرافيك ديال المعادله، اذا استخراج مجموعه من المعطيات انطلاقا من المنحنى. اذا على بركه الله ناخذوا هذا هو المنحنى ديال الداله اف، بيان سور كوم لابيتود تلقاو التمرين في بدايه الفيديو. اذا هذا السي اف هو المنحنى، نحاول نكتب كل سؤال ونجاوب عليه. اذا دابا اول سؤال بغينا ديتيرميني دي اف، بغينا نحددوا دي اف لونسومبل دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف، اي مجموعه تعريف الداله اف. اذا هنا بيان سور دي اف كنظن واضحه. تلاحظوا المنحنى عندنا هنا مي غادي سي دو سويت، هنا عندنا 4 هنا ناقص 4، بيان سور المنحنى ما حابش. اذا غتكون دي اف في هذه الحاله شحال غتكون دي اف؟ قلنا دي اف ايكالا ار كامله من موال لانفيني حتى بليس لانفيني. كون كانت محدوده من الطرف غتكون موال لانفيني 4، كانت محدوده مثلا من موان 4 غتكون موان 4 بليس لانفيني. اذا هنا ما محدودش من الطرفين، اذا دي اف غتكون هي ار. كيسيون نيميرو 2، دريسي لو طابلو دو فارياسيون. كيسيون نيميرو 2، بغينا نعطيو طابلو دو فارياسيون. دريسي لو طابلو دو فارياسيون اذا بغينا نعرفوا جدول التغيرات كيفاش غيكون. اذا طابلو دو فارياسيون نحاولوا نديرو هنايا. اذا عندنا هنا اكس، هنا عندنا اف دو اكس، هنا دي اف شنو هي غنروح ندير هنا موال لانفيني بلس لانفيني. الوغ ملي كنقول طابلو دو فارياسيون، الطابلو دو فارياسيون غيكون كيعطينا سور كيل انترفال لا فونكسيون لي كرواسونت، يعني تزايديه سور كيل انترفال اللي دي كرواسونت. اذا لاحظوا معايا مزيان، هنا عندنا منحنى هنا طالع الوغ يلي كرواسونت سور كيل انترفال كرواسونت حتى شنو؟ حتى لهاد النقطه هادي. شنو هو لاكسيس ديالها؟ هو موان زان. الوغ غنديرو هنا موان زان. المنحنى هابط حتى 3 جوسكو 3. وابخي عندنا طالع، نقدروا نديرو 4 نقدروا ما نديروهاش، سوني با ان بروبليم. ليسونسيال عندنا هذا هما النقاط المهمه جدا. اذا بالنسبه لنا عندنا في هذه الحاله داله اللي كرواسونت من موال لانفيني حتى لموان زان اللي كرواسونت. الوغ شحال كتساوينا اف دو موان زان؟ حنا خصنا كنديرو اف دو موان زان هي 2 بيان سور هابطه حتى 3. اف دو 3 هي موان زان، هابطه حتى موان زان، وبيان سور طالعه. نقدروا نديرو هنا بليس لانفيني ولا موال لانفيني، ماشي مشكل. ليسونسيال هي هادي. طب بوغ لو مومون بالنسبه لكم تعطيونا هاد الطابلو فقط كافي وصحيح. كيسيون نيميرو 3، résoudre graphiquement résolution graphique de f de x supérieur ou égal à 0 et f de x inférieur strictement 0. إذا بغينا حلول متراجعة f de x كبر من الصفر و f de x أصغر قطعة من الصفر. جو رابيل قلنا حلول متراجعة f de x, les solutions de l'équation f de x supérieur ou égal à 0 sont les abscisses de CF telles que CF se trouve en dessus de l'axe des abscisses. إذا هي أفاصيل نقاط المنحنى، بحيث منحنى الدالة f يوجد فوق محور الأفاصيل اللي هو المعادلة y تساوي 0. إذا هنا دونك هنا نديرو لي سوليسيون de f de x supérieur ou égal à 0 sont et نديرو s égal f de x كبر من الصفر. إذا غنشوفو جزء المنحنى الذي يوجد فوق محور الأفاصيل. شنو هو الجزء هذا؟ عندنا هذا الجزء هذا حتى لهنا، وعندنا هذا دوزيام بارتي. إذا عندنا هذا الجزء ها محور الأفاصيل، محور الأفاصيل هو هذا. إذا عندنا هذا الجزء هذا حتى لهنا، وعندنا هذا الجزء هذا. إذا عندنا من موان 4 عندنا تما ويكال، يعني غتكون مغلق. إذا عندنا اس هي من ناقص 4 حتى 1 سور 1 داخل إنيون اتحاد. هنا عندنا 3.5 3 ونص. اف دو 3 فاصلة 5 إيكال 0، اف دو 3.5 إيكال 0. ألوغ من 3.5 حتى بليس لانفيني إنيون 3.5 plus l'infini. Donc, on a les solutions de f de x positif. Donc, de la même manière, les solutions
de f de x inférieur strictement 0 et ou sans on a f de x inférieur à 0, c'est-à-dire on va essayer de chercher les abscisses des points de CF qui se trouvent en dessous de la droite d'équation y égale à 0. إذا نشوفوا أفاصيل نقط المنحنى الذي يوجد تحت محور الأفاصيل. ها هو مستقيم بالمعادلة y تساوي 0 اللي هو محور الأفاصيل. إذا عندنا هذا الجزء هذا اللي هو من موال لانفيني حتى ناقص 4 اس كتساوي لنا من موال لانفيني حتى ناقص 4. بيان سور هنا عندنا انيغاليتي ستريكت ملي كيكون مفتوح اوفر انيون اتحاد. عندنا الجزء هذا واحد تساوي 3.5. بيان سور هنا عندنا انيغاليتي ستريكت alors غيكون عندنا اوفر. هذا هو لو سوليسيون ديال ليكواسيون. إذا دابا كيسيون 4 résoudre graphiquement f de x supérieur ou égal à 2. f de x supérieur ou égal à 2. إذا بغينا حلول المعادلة f de x supérieur ou égal à 2 أكبر من أو تساوي 2. إذا هنا خصنا أول حاجة باش نجاوبو على السؤال رسم المستقيم ديال المعادلة y تساوي 2 اللي هو هذا غيجي مستقيم ديال المعادلة y تساوي 2. هذا هو مستقيم ديال المعادلة y إيكال 2. قلنا سيبيريور وإيكال أكبر من أو تساوي. إذا غنشوفو أيضا جزء المنحنى الذي يوجد فوق المستقيم ديال المعادلة y تساوي 2. دونك اس قلنا اس اش تساوي اس في هذه الحالة. اس أول حاجة عندنا سيبيريور وإيكال 2 يعني فوق. عندنا فوق اللي هو هذا 4 حتى زائد ما لا نهاية. وعندنا هنا اف 2 ناقص 1 تساوي لنا 2. اس اف 2 ناقص 1 كتساوي لنا 2. إذا داخلة ناقص 1 في هذه الحالة حيت عندنا او اي وإيكال. علاش؟ إذا اللي واضحة فوق هي هذه وعندنا هاد النقطة هادي. هاد النقطة راه عندنا فيها إيكال ألوغ عندنا موان 1. دونك اس كتساوي لنا موان 1 إنيون اتحاد 4 زائد ما لا نهاية 4 بلس لانفيني. دونك هادو هما لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. إذا نشوفو كيسيون سويفون. On considère, on prend deux fonctions GH. On prend question مثلا 5. On prend G de X qui est égal à racine F de X. Et H de X qui est égal à 4x moins 5 racine X sur F de X. La question est de déterminer DG et DH. هنا on نحدو هنا DH DG أول حاجة DG شنو هي DG؟ عندنا كوم لابيتود شنو هي x appartient R دائما كنديروها تيل كو. هنا عندنا جذر مربع f de x. شنو هو اللي داخل جذر مربع؟ هو f de x تيل كو ما بداخل جذر مربع سو كي l'intérieur de racine carrée doit être positif supérieur ou égal à 0. إذا هنا بغينا نعرفوا x ينتمي ل R بحيث f de x موجب. Or d'après question سابق on a déjà trouvé les valeurs de x تيل كو f de x positif. دونك شنو هي مجموعة التعريف هذه الحالة؟ دونك دي جي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي موان 4 1 union 3,5 plus l'infini. هذا هو الداش. هذا هو دي جي. إذا دابا نحاولو نحدو دي اش. إذا نحيو هاد الطابلو دو فارياسيون نحدو دي اش حنا بنفس الطريقة. دي اش كتساوي لنا بنفس الطريقة هي اكس ابارتيان ار تيل كو
اش عندنا في دي اش؟ هنا عندنا 4 اكس موان 5 غاسين اكس. هنا عندنا غاسين اكس، كيكون اول حاجه اكس بوزيتيف حيت عندنا في غاسين كاري، اي عندنا هادشي كامل مقسوم على اف دو اكس. عندنا اف دو اكس في المقام، دونك سو كي دينوميناتور doit être différent de 0. داكشي اللي في المقام خصو يخالف صفر. اي اف دو اكس ديفيرون دو 0. دونك اكس موجب و اف دو اكس تخالف صفر. اوغ فين عندنا اف دو اكس كتساوي صفر؟ قلنا اف دو اكس ايكال 0 سي فوقاش كتساوي اف دو اكس كتساوي صفر. اذا خصنا نعرفو شنو هو حلول المعادله. نديروها هنايا. لي سوليسيون de f de x égale à 0 sont شنو هي؟ قلنا حلول المعادله f de x كتساوي a. Ce sont les abscisses des points d'intersection de CF avec la droite d'équation y égale à 0. في هذه الحاله شنو هي نقاط؟ هي افاصيل نقط تقاطع المنحنى مع محور الافاصيل. اذا عندنا لي بوين دانترسيكسيون عندنا دونك قلنا اس سون عندنا ناقص 4. الحل الاول عندنا بيان سور واحد، الحل الثاني وعندنا 3.5. هادو هما لي سوليسيون. اذا لي سوليسيون ديال المعادله اف دو اكس كتساوي صفر هما ناقص 4 1 3.5. دونك شنو هي دي اش؟ دي اش غتصبح دي اش في هذه الحاله تساوي لنا هي اكس بارتيان ار، بحيث اول حاجه اكس موجب اي اكس ديفيرون دو ناقص 4. هادي مشات مع هادي مبقاتش. اي اكس ديفيرون دو 1 اي اكس ديفيرون دو 3.5. دونك غتساوي لنا دي اش اون فان كونت دو دي اش غتساوي دو بلا ما نديرو لا دغوات غراديي مباشره اكس موجب. دونك دي اش يعني هي 0 ناقص 4 بجات حيت بقات في بارتي نيجاتيف. ناقص 1 صفر 1 مفتوح إنيون 1 3.5 إنيون 3.5 بلس لانفيني. دونك هذه هي مجموع التعريف الدالة اش. إذا إلى هنا نكون قد أنهينا تصحيح التمرين ومع فقرة أخرى إن شاء الله. بون كوراج.